زيزي لسه بدور على شغل؟ أكيد طبعًا. أوكي. هتشتغلي شادو تيتشر. إيه ده الله مبروك. إيه؟ شادو إيه؟ شادو تيتشر. يعني إيه شادو تيتشر؟ أنا فاهمك كل حاجة، بس هتشتغلي مع تيتو بنت أخته. بنت أخته مين؟ تيتو؟ أوكي. سامي، أنت أكيد بتهزر صح؟ إيه يا سامي؟ هو أي حاجة؟ تيتو وزيزي؟ زيزي يا سامي؟ مالها زيزي؟ مالها زيزي؟ اشمعنى بقى زيزي لا يعني؟ شايف؟ دي محتاجة شادو تيتشر. على فكرة أنا هبقى أحسن شادو تيتشر في الدنيا. أنت عارف أجيب شادو تيتشر أصلاً؟ هتعلم إزاي يبقى شادو تيتشر؟ يا جماعة يا جماعة يا جماعة أنا بتكلم جد.